السلام عليكم الزملاء الأعزاء. في الحقيقة النهاردة أنا لابس الروب بتاع المحامين، وهنتكلم على مسألة عملية جدا مهمة، وهو حضور الأساتذة المحامين المقبولين أمام محكمة الجنايات في جناية. لأن الزملاء المحامين في أغلبهم بعتوا رسائل على المشكلات العملية اللي بتقابلهم قدام محكمة الجنايات. يعني ايه؟ يعني انا النهارده محامي دخلت القاعة بتاعت محكمة الجنايات، لابس بدلتي كويس قوي، لابس الروب بتاعي النظيف المكوي اللي محدش تاني بياخده مني وبيلبسه مكاني وبيستعمله مكاني، عشان الكلام دوت غلط طبعا. ووقفت، وانا النهارده القضية سبق واتأجلت مرة واثنين وثلاثة، وسمعنا الشهود وأجلنا للاطلاع وأجلنا للاستعداد وخدنا المسائل دي كلها، وإحنا النهاردة جاهزين للمرافعة. ثبت حضوري عند الأستاذ سكرتير الجلسة، وقفت قدام المنصة وقلت لرئيس الدايرة: سعادتك أنا حاضر عن موكلي فلان الفلاني وانا جاهز للمرافعه. طبعا مش هنتكلم على ازاي انا بعد مرافعتي بشكل مفصل وبشكل قوي وبشكل دفاع. يعني انا بتكلم على مدفعيه هتشتغل، يبقى لازم اكون جاهز، الملف بتاعي في ايدي، المذكره اللي مكتوبه جوه الملف ما طلعهاش على وش الملف، ما تشوفش المنصه اللي موجوده ان انا معايا مذكره مكتوبه هقدمها. ولو سالتني المحكمه: يا استاذ انت عندك مذكره دفاع مكتوبه هتقدمها، طب اديهاني كده، اقول له: سعاده الرئيس لو في مذكره دفاع هقدمها، ده هيتراءى ليا بعد ما اخلص مرافعاتي اذا كنت اقدمها للمحكمه او ما اقدمهاش، او ان انا اكتفي بمرافعتي الشفويه. لان سعادتك زي قانون الاجراءات الجنائيه ما بيقول، الاصل في الجنائي هو المرافعه الشفويه وليست مذكرات مكتوبه. بشكل واضح كده. ممكن يعيد عليك تاني يقول لك: يا استاذ اديني بس، هو عاوز ايه من حكايه المذكرات؟ هو عاوز ياخد المذكره ويفتح على اخر صفحه يشوف اذا كان انت عامل طلب اصلي بالبراءه او ليك طلبات احتياطيه تانيه، مثلا يعني بحالة القضية إلى النيابة العامة لاتخاذ شؤونها تجاه متهم لم تشمله أمر الإحالة، أو إذا كنت أنت حاطط طلبات احتياطية خاصة بخبير، أو إذا أنت حاطط طلبات احتياطية بشهود لم ترفقهم النيابة العامة في أمر الإحالة، فهيبقى مش عايز يسمعك. هيقول لك: بما إن هناك في طلب احتياطي أنا مش عايز أسمعك يا أستاذ. فأنت فوت عليه هذه الفرصة وخش بدفاعك بشكل واضح وبصوت يبدأ في البداية منخفض، بتحاول انك انت تعمل كنترول على الموضوع بتاع القضية والملف، ثم خطوة خطوة تعلو في هذا الصوت حينما يكون الدفع دفع جوهري وقوي، ثم يأخذ هذا الصوت في الانخفاض لما بيكون تتكلم عنها وقائع مش في مصلحة موكلك إلى حد كبير. هيجي السيد رئيس دائرة الجنايات المستشار وهيقول لك: يا أستاذ بناء عليه، يعني بعد ممكن ما يسمعك 5 دقايق أو 7 دقايق بالكتير قوي، تحس كده إن هو تململ ويقول لك بناء عليه. طبعا انت عندك دفوع تانية كتير قوي انت محتاج انك انت تسمعها للمحكمة، فهتقول له برفق كده وبهدوء: سعادة الرئيس هناك من الدفاع ما اود ان اوضحه لعدالة المحكمة حتى يساعدها في اصدار حكمها على موكلي. في بعض من السادة القضاة طيب اثبت عندك في محضر الجلسة وقد توافع الأستاذ فلان. وطبعا هو يقصد بهذا الموضوع ان هو يحطك قدام الأمر الواقع
وإن هو ينهيك. لا بد من المحامي الجنائي. أولا، حينما يبدأ مرافعته ألا ينظر في أي ورقة في إيده، وطبعا مصيبة من المصايب السوداء إذا كان جايب مذكرة وبيقرا منها، ده أصلا ما ينفعش إن هو يحضر قدام محكمة الجنايات. فانتبهوا إلى هذه الجزئية بمنتهى التركيز، لأن المحكمة إذا شعرت وحست أن المحامي اللي بيترافع قدامها غير ملم بقضيته وبيحاول أن يلملم كلماته من اليمين ومن اليسار وأن ينظر إلى المذكرة، هذا الكلام سوف يكون له وقع سلبي جدا على المنصة التي ستحكم في القضية، أي على المحكمة التي ستحكم في القضية. بعد السادة القضاة مع احترامنا الكامل ليهم ممكن يجي يقول لك يا أستاذ خلاص، يا أستاذ إحنا خلاص وصلت لنا الفكرة بتاعتك واستوعبنا الدفع دوت، وبناء عليه إذا تحدث رئيس الدايرة بهذه اللهجة وبهذا الأسلوب مع الأستاذ الزميل المحامي، لابد هنا أن يصمت المحامي دقيقة، ثم يقول له بكل وضوح وبكل شفافية: إذا كانت عدالة المحكمة لا ترغب في سماعي فمعنى ذلك أنه لا يوجد دفاع وأنا سعادتك بنسحب. أما إذا كانت المحكمة الموقرة غاضبة مني ومن شخصي، فالمحكمة إذا غضبت والقاضي إذا غضب فلا يحكم، وهذه هي أحكام والقواعد التي استقرت عليها كافة المحاكم العليا، سواء محكمة النقض في مصر أو سواء محكمة التمييز في دبي. ويكون الدفاع اللي واقف واثق من نفسه، واثق من دفوعه، ملم بقضيته من الألف إلى الياء. هنتكلم بعد كده في سلسلة من اللقاءات على كيفية أن يعد المحامي نفسه للترافع قبل أن يذهب إلى محكمة الجنايات. والتوفيق لكم جميعا، وإن شاء الله كل الأحكام بتاعتكم تكون متحصلة ليها البراءة. شكرا جزيلا، وإلى لقاء قادم بإذن الله.